السلام عليكم ورحمة الله، تقبل الله صيامنا وصيامكم، وأهلا وسهلا ومرحبا بكم في برنامجكم الرمضاني إزكاة المقول، إعداد وتقديم سيد أحمد أحيمد. هذا طلع على الأديب أحمد سالم واليونس. قال المداح لصال وجال في مديح الرسول قبال، وقال اللي قطن قال، وقال اللي ما قطن قال، يقول لا يغوال عنه مزال مديح الرسول، الرسول مدحه قد اللي فيه قال من تقاف ومقطوع المول، ما ولا يوقف وش قال ما دحلاه مزال يصول ويجول وراه مدح الآل سيدنا علي والبتول والحسن والحسين، أما لهم المدح لعرض طول خيمة بني هاشم لأبو طالب ولا أبو طالب قول من جهة الأعمام والأخوال، فاطمة بنت الرسول نوع من القرض بلا مثال حير الأذهان والعقول، الرقاص القص نوالتنا هو اليمول المعقول قول، وقولك يبعثنا مال يشفع يوم الهول المهول، اليوم اللي قال الجلال عنه 50,000 سنة طول، موازين القسط مثقال ذرة ما يوقد في المعمول والمقيول، وتجبر بكمال اللي كنت تتعدل وتقول، والجوارح تشهد في الحال وانت تعرف عنهم عدول، المداح إذا صار وجال.